حبايبي قبل ما نبلش بهذا الفيديو انسوا تحطوا like واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد، وبتمنى تشاركوا الفيديو مع اصدقائكم وتدعمونا باللايكات لانه ال like كتير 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 مهم. وهلا بترككم مع فيديو لكم مشاهدة ممتعة. التليفونات صايرة بتملل. الو، مرحبا، كيفك؟ شو اخبارك؟ طمنيني عنك. والله الحمد لله، انت شلونك؟ طمنيني عنك، ان شاء الله بخير. والله انا مشتاق لك اكثر والله. ايه والله طمنيني عنك يا عمري يا حياتي انت. الحمد لله، انت شلونك؟ شو الاخبار؟ كيفك على الحجر؟ ايه لك يا عمري، يا فستقة حياتي، يا قضامة عمري، لك يا كاجو حياتي انت. لك يا عمري والله وانا مشتاق لك كمان، مشتاق لك العافية. لك صحيح وقت امبارح حكيت معك بس والله عم بشتاق لك. طمنيني عنك انت، شو اخبارك؟ والله حابب شوفك انا. طمنيني عنك، ان شاء الله بخير. تسلمي لي يا عمري، تسلمي لي. لك يا عمري، يا فستقة حياتي، يا قضامة عمري، والله وانا كمان حابب شوفك. وانا مشتاق لك يا روحي والله. تيتا انت من امتى وراي؟ من وقت ما فتحت كيس التخليطة يا مقوص. ولا؟ انت منين بتجيب هذا الحكي ولا؟ يخرب بيتك وبيت بيتك، منين بتجيب هذا الحكي هاد؟ من المحمصة اللي بأول الحارة تيتا. وقريضة تقرضك ما أغلظك. ولا؟ انت بدك تبهدلنا ولا؟ عم تحكي مع بنات الناس وبدك تشوفها كمان؟ اي شوفك الحكيم ويهز براسه الهي. ولا؟ والله لدق له لابوك وقال له عصير رح دق له وقول له بدك تبهدلنا عم تحكي مع بنات الناس ولا؟ لا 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 خلص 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 والله خلص، ها هي اخر مرة خلص توب. اخرس اخرس والله بروح بقول له لجدك، ها خليه يجي يربيك يا فلتان. عمى لك يقطع عمرك لمن طالع انت ولا؟ لك لمن طالع بدك توطي راسنا انت؟ لك لا كان جدك هيك ولا كان ابوك هيك، لمن طالع انت؟ لك شو هالجيل هذا يا ربي، شو هالجيل هذا؟ حسبي الله ونعم الوكيل، لحد هذا استحى. شو هاد؟ بده يقتلنا مع العالم، بده يبهدلنا، شو هاد؟ حسبي الله ونعم الوكيل. وليه؟ سكر الباب. سكر الباب. يخرب بيتك شو عم بيعمل؟ الو يا حبيبتي، يا حبيبتي، كيفك؟ شو اخبارك؟ طمنيني عنك. شو بقدر ما بقدر بحكي. لك هذيك المرة سمعتني ستي وكانت فرحتني. ايه ما في شيء، ما في شيء، بس ما عاد بقدر، ما عاد بقدر اعلي صوتي. هذيك المرة كان شاكك فيها ابوي ولا جدي، والله ستر. ايه والله والله وانا مشتاق لك كثير، حبيبي اشوفك والله. ايه كيفك على الحجر؟ والله طقت روحي. ايه والله انا تمام الحمد لله، الحمد لله بخير، والله مشتاق لك. طب شو رأيك؟ شوفك على باب البناية بما انه ما بنقدر نطلع على محل. ستي؟ ولا؟ حفيد الكلبة، أنا كم مرة قلت لك ما تحكي مع هي مقصورة الرقبة ولا؟ والله لا قال له لأبوك، والله لا قال له لأبوك. هلا شو عم تعمل؟ خليه يجي يتصرف معك. لك شو هاد؟ لا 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 صديقة، والله صديقة هاي، والله صديقة، صديقة مو أكتر بس. اخرس ولا؟ اخرس، اسمعتك بإذني عم تقلها حبيبتي، يحبك برص إلهي ربي، وبدك تشوفها كمان يا واطي، أنا بورجيك. عم تشوفي شو بدكم؟ شو في صوتكم طالع؟ شو في؟ تعال شوف حفيدك هلا مقوص عم بيحكي مع وحدة بنت مو عرفانين قرعة أبوها منين. ايه ايه شو يعني؟ ولك شبك؟ عم بقول لك عم بحكي مع وحدة بنت، شو يعني؟ شو؟ يا عم ضربك قلع دنبك، صحيح ولا؟ صحيح هذا الحكي عم تحكيه ستك؟ ايه وبده يشوفها كمان بعد شوي برا البيت. ايه جدي؟ ايه ايه شو يعني؟ انا بفرجيك، لك بدك تبهدلنا انت ولا؟ لك بدك توطي راسنا؟ لك هنا على اي لا جدي لا. اي. أنا بورجيك لشوف كيف بدك تحكي معه وتشوفها يا واطي. يلا خليها تتصل. ليك اتصلت. أهلين يا بنت السرماي، أهلا وسهلا. بدك تشوفي حبيب القلب ما هيك؟ ليكي ليكي شوفي حبيب قلبك، شوفي شوفي وين حبيب قلبك، شفتيه؟ شفتي وين حبيب قلبك؟ ايوه لا شوف كيف بدك تشوفيه تحت البناية، مو هيك؟ إلا كان أنا أم فوزي مو حي الله. الجيل هيك بده. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.